يقول اقلب الجوال بين الصلاتين اشيل من ارقام ناس ما بيهم ولا المناصب والرتب والملايين. والله يا وريتك يا ابو ذيب فيهم حذفت اساميهم على واحد اثنين واللي انتهيت اروح للي يليهم في القائمة عندي لهم عدة سنين ما حد انطرى منهم ولا طري عليهم وسلامتهم. اسلم يا ابو ذيب. أنا كنت قبل أيام أنصح كثير الناس وعرفت الهوى اليوم بالناس تنصح لقيت الجفا يثر على الخاطرة الحساس سقاهم هواه ولهفة العشق تفضحني مع علي بقلبي مفراقه غدا يباس جفاني وأنا كنت أحسب أنه يمازحني عيشيني بعلي نجد وأنا شماله مكاس وأنا كنت ضرر كلمة اللي تريحني صاحب لسانك. من عقب جاني ياس من قول بعدين حسيت في مر الحياه ونكدها فرحت في لقياك يا داعج العين وروحي بعد شوفت جاها سعدها فرحت من اللي عن ولدها لها سنين وفي كل ليله في المنامه يهجدها ووحت خلاف الباب بين الصلاتين صوت يبشرها بجيت ولدها وطاحت بعد عدت لها حول مترين من قوه صدمتها تعطل جسدها وقامت تكفكف ما يحول من العين شيء بخنقها وشيء بيدها. يقول يا وجودي وجد من شاف الجفة في عياله وعاف ما باقي له من العمر من سبتهم عقب تبروا عن الشدة وتركوها الحالة انشغل كل بنفسه يوم جت نفعتهم لانبسط يطلب من المولى تزين أحواله ولا تضايق قام يلعن ساعة جابتهم شاح بن وجهه وعين الشوفها يرثى له من كثر هالدموع اللي ذكر جمعتهم ولا يبين همها اللي في الحشم اشتاله خايف من هرجة الشامت على سمعتهم كل المذكر خشفري من حال دونه وصاله سلم ناس موتوا ونمشي على جرتهم عندهم بان البني ادم سواة الاله يوجهونه من صغر سنه حسب رغبتهم كم وكم من واحد يشكي سببهم حاله وكم قلوب تشكي من البعد في ذمتهم. من كثر ضحك الزمان بوجهي وقسوة زماني ضاع وجهي بين الوجيه السعيدة والكئيبة كل ما ميزت وجهي أعرف أنه وجه ثاني فيه من وجهي ملامح بس ما فيه هي هيبة كل يوم أحلف الوقت بالدقائق والثواني لو يرجع وجهي الأول لحفظه واعتني به لو عيونك تخترق وتشوف ما خلف المحاني شفت حقده وشفت كره وشفت حبه وشفت طيبه ولو جمعته للقلوب اللي من الدنيا تعاني أنا أغرب شخص ممكن في حياتك تلقيه. أعمارنا ما هي بحسب المظاهر أيام محسوبة لو أني تكبرت وأنا لو أني بالشباب أتظاهر في داخلي واثق بأني تغيرت. يقول يمل القلب من عن الوقت كمله عايش ان العالم بسجن انفرادي من كثر ما بدوب صدري حمله وغشاه من عقب البيابة السوادي بأسباب ناس كل شيء انت عمله ولعاد تحكمها سلومه ومبادئ ما تبيع على اخره به جمله وكل مثل راعي بضاعه ينادي ولعاد احد يؤمن بما هو اقسم له والكل منهم هاي مله وادي والمقدرة ما هي شجاعة وصملح المقدرة عقل وثبات ورشادي أهدن يحز بخاطره ذبح نملة وأهدن لو أنه يذبح إنسان عادي ويحظ من رب العباد يختم له بنطق الشهادة قبل يوم التنادي. اسلم يا أبو ذيب ويكفيني شرك ويا ماجد أنصحك الشهر الكريم الفضيل حاول تخفف ذنوبك وانت ما تبصري على ملذات نفسك تعمل المستحيل وشوف قلبك على بعض المعاصي جري صح لسانك يا ويلك من الله. استلم استلم الرد. يقول انا يا ابو ذيب لو انك علي تميل
اشهد علي الله من اللي تقوله بري، ولا انت رغم ان تقديرك ووزنك ثقيل تخلف مبادئك لو واجهت لك شخص ثري. يقول البارحة اجتماع البرايا وكل سر الاصحاب واللي قرب لي، والله يا في الليل سوى سوايا ما سويت في احد من الناس قبلي، قمت اتنقل بين كل الزوايا ما تني الا اللي بالامراض مبلي، ما تن صدري من عظام وخلايا تقول قاع من مروحة ريحة وابلي فيها مجاهي من تفوق الرعايا، لا جاتني معها تجيب التعب لي نار تواجر في الضلوع الحنايا، ما تنها الا من الضلوع اتحطب لي، وقعدت افكر في جميع القضايا، شي من يديني وشي انكتب لي وحظ مع مفات زينة النوايا من دون كل احلام عمري نشب. ابو ذيب استلم يقول لا جيت بكسر مع اهل المال روتيني، تحدني عزة النفس وتحداني، يا ليت ابوي على الشحذهم ربيني، وسلمت من سلمه ومن سلم جداني. ها يلا اسلم يا ابو ذيب. يا ماجد ان شفت مكسب لا تخلي، لعبت انا وانت من ترديد على الحق، كرامة النفس قيمتها ملايين، واخاف له هنا تروح مجاني. صح لسانك. يقول الباب فاتح فول وفاخر الليل، والله يحيي من يجينا مسير على الشحم والعود والبن والهيل، ومن يكمل الماجوب ما ينتعير، وانا ورثت المرجله جيل عن جيل ماني عليها مثل غيري مضير، وانا ولد من يذبح الحشو والحيل، وصيته الربع مثل شيكنا مجير، ما جيت مثلك من ظهر عود بخيل، وجهي اللي اشاف الضيوف يتغير. وسلامتكم. ورنا حشو ولا شيه نشريها، نطلع ان بتم قرش انتام بعناها، ام الفلالغار راضي لا تطريها، انا بموت وحنا ما ملكناها. عطني ردك وش يقول يا ماجد النفس، قل لي ويش يرضيها، لو تملك الكون واللي فيه ما كفاها، بعض الاوادم تحس بالرزق بيديها، ما تدري انه مسجل عند مولاها. ولا يقول اربط حزامك ترى ساهر تولجنا اجنا، اليوم سددت مبلغ لخبطه وضاعي، وحنا من الدين دوبنا تخرجنا، والراتب يطير بين الدود والراعي. واعي صح لسانك. استلم يا ابو ذيب استلم. تقول ما في الصبح نمر الا وتسهجنا، ونص المشاوير والله ما لها داعي، وما لقينا لنا شيخنا يعالجنا، يمكن سوي سوة الشيخ مناعي. الناس تلعب يا سعد بالملايين، ويحتاط كل من زمانه ومكره، وحنا الفرح في وجهي ووجهك يبين، اللي ضمننا حق دخانة بكري. غيرك ما هو محصل شيء ذا الحين، مير اشكر اللي يشرح الصدر ذكره، في عقم برمها جامع لك حشاوين، ولا فيه يوم لو تبيع لك بكره. بكره صح لسانك. يقول يا وجد حالي وجد من خاطر الشين، والوجه من كثرة التفاكير سود، بس باب هم في الحنايا له سنين، اللي يطمع بالعافية منها عود، وجد من دافع عن العرض والدين، وللسنة وسط المحاكم يقود على عشير من حساب المقفين، يطري علي كل ما الليلة هود، كنت أحسب الدعوة تعب يوم يومين، ومن بعدها على الفراقة أتعود، ولثلاث سنين ما فارق العين، ولازلت في حبل الغرامة أتجود. ضاق صدري وكسرنا الهناديد، طرى لي اللي يملك القلب ولفه، غرونا مجرد من جميع العذاريب، هرجع على تبدي كما در خلفه، من دون لا ادري وين برحت للجيب، ورميت نفسي به ودقيت سلفه، واخذت لي مشوار من دون ترتيب، مشوار من هو ملتفت ويشه خلفه، مثلي مثل من هو يكابر يا ابو ذيب، من كثر حزنه ياخذ الضحكه سلفة، عمرك قضى ما بين عزلة وتعذيب، من يوم قام يعيش في ظروفه صلفه، هالوقت قبل الشيب مظهر بهالشيب، تقول حالف فيه ووفى بحلفه. وسلامتك.